بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح
يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح
يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام
يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام.